بسم الله. أبنائي، بناتي، إخواني، أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ عز الدين المنوي، خبرة طويلة في ميدان التدريس بالثانوي التأهيلي. مرحبا بكم في القناة الإلكترونية التعليمية بامتياز، قناة أستاذ بلوس، اللي إن شاء الله بغيتها تكون القناة الأولى في المغرب ولما لا في العالم. عندكم مشكل في الكيمياء؟ أنا هنا باش نساعدكم ونحبب لكم الكيمياء في وقت وجيز ما يتجاوز 3 ساعات. 3 ساعات فيديوهات ديال 10 دقائق بالمعدل ديال كل واحد منهم، وإلا جمعنا لو توتال ديالهم غنلقاو 3 ساعات. هذاك الشيء اللي قريتي كله من الإعدادي حتى نهاية الأولى باك غادي نلخصو لك في 3 ديال الساعات، يعني مجموعة من الفيديوهات مرقمة. وكنصحك باش تمشي بالترتيب من الأول دوز للثاني الثالث وهكذا، حيت كاين ترابط. وغادي نكون في هاد 3 ساعات غطيت جميع المفاهيم والعلاقات والقوانين اللي غتحتاجها في السنة الثانية بكالوريا. 60% ديال المعلومات كلها موجودة، غتوجدها في هاد الفيديوهات اللي ما كتجاوزش المدة ديالهم 3 ديال الساعات. غادي نقدم العمل باللغة الفرنسية مصاحب بالترجمة باللغة العربية، وكنتمنى التلاميذ والتلميذات ديال البكالوريا العربية يمشوا معنا، وفرصة هذه باش يتعلموا شوية الترجمة ويستأنسوا باللغة الفرنسية، حيث بعد البكالوريا غتكونوا ملزمين باش تقراو باللغة الفرنسية. إذا متشوقين لهذه الطريقة السحرية اللي غادي نقدم لكم؟ مرحبا. إذا ما عليكم إلا تشوفوا البرنامج. إلى اللقاء. مرحبا. كتسائلوا اشنا هي هاد الطريقة السحرية اللي غتخليكم تحبوا الكيمياء؟ جميل. الطريقة هي أنني غادي نقدم لكم هاد العمل على شكل une révision générale، أي مراجعة عامة في الكيمياء. بمعنى غادي نبداو من الأول، حيث ميمكنش نتعلموا الكيمياء وحنا ما كنعرفوش الأسس ديال الكيمياء. إذا لا باز دو لا شيمي هي أننا نتعرفوا على سكو سيك لاتوم et ses constituants. Après غادي ندوزو ليون وغنشوفوا l'ion simple, l'ion composé, et comment on peut avoir un ion à partir d'un atome. وملي غنتعرفوا على لي زيون غندوزو لي composés ioniques et les composés constitués par des ions positifs et des ions négatifs. وغنتعلموا نكتبوا لي فورمول شيميك ديال لي كومبوزي ايونيك، ونتعلموا من لا فورمول نعرفوا السميه. وهكذا يمكن لنا ندوزو بسهوله لي سوليسيون aqueuses، يعني comment on peut avoir une solution à partir d'un composé dans l'eau. Voilà. Donc je dissous un composé chimique dans l'eau, j'obtiens une solution. إذا غتعلموا تكتبوا لي زيكواسيون دو ديسوليسيون وتعرفوا لي فورمول ديال لي سوليسيون، ونقدروا نعطيكم لي فورمول وتعطونا السميات. ومن بعد غادي ندوزو العلاقات الأساسية في الكيمياء، أي لي غولاسيون برينسيبال دو لا شيمي. La quantité de matière, concentration molaire effective, densité, masse volumique, toutes les formules de base de la chimie. Et après, on va voir ce que c'est que l'acide, ce que c'est que la base et les réactions entre acide et base qu'on appelle
réaction acido-basique. Aussi, on va voir ce que c'est que l'oxydant et le réducteur. Et la réaction entre les deux, qu'on va appeler réaction d'oxydoréduction. Et à la fin, on passe voir des exercices d'application de toutes les notions et les formules qu'on a vues. N'oubliez pas que ce qu'on va faire, هادشي اللي غادي نقدم لكم راه غادي يغطي تقريبا 60% من المعلومات ديال المقرر الدراسي ديال هاد السنه اللي هي الثانيه بكالوريا. هي 60%، يعني هاد المعلومات كلها غتبقى تتعاود في المقرر ديال هاد السنه. وهنا معكم. غادي نقدم لكم المعلومات باللغه الفرنسيه مصاحبه بالترجمه، والناس اللي كيقراو بالعربيه يمكن يتواصلوا معنا، حيت ابري لو باك غادي تكونوا ملزمين باش تقراو بالفرنسيه، وهذه سيتي اون اوكازيون بالنسبه لكم باش تضبطوا اللغه. ما كيبقى لي الا نقول لكم بالنجاح والتوفيق، اي بون كوراج. مي s'il vous plaît, partagez la vidéo et n'oubliez pas de nous encourager par j'aime et un commentaire باش القناه تاخذ بلاصتها، وإن شاء الله تصبح القناة التعليمية الأولى بامتياز على الصعيد الوطني، ولم لا على الصعيد الدولي. Merci. Au revoir.